مريم، المعدل تاعك 19. أستاذ، قليلة. راكي تبكي؟ كنت باغي ندي 20. قولي الحمد لله، قولي كاين اللي يدو 10 صفر واحد يفرحوا يطيروا بالفرحة. زينب 18. على كي تزغرتي؟ انا في عرس. أستاذ، زغروتة تاع الفرحة. زغرتي في داركم، ما تجيش تخلقي فيا، رانا صايمين. اسمح لي أستاذ. منال 16. مليحة بزاف عليا. بشرى، امينه، احلام وراني ديتو كيف كيف 15. صح استاذ، صح. فيها ان هذه. المهم نجول احسن معدل في القسم، بقيت غير انا مازال ما يقول لي. معمر، اني فرحان بيك، 9. ما تمسخرش، ملي راك تقرا في حياتك complet هذا هو احسن معدل ليك. بصح زيرت روحي استاذ وسعيد، جيت 9، جبت 9. لازم دارنا كاع ما يعرفوا شحال جبت، لا عرفوا شحال جبت قعدت سما جبت 9. بوي، شك دير هنا؟ جيت نشري الزلابيه من الاداره، قالوا لي خدموها شابه. تمسخر بيا، وباينه باللي اللي يعطوكم معدلات. جيت نشوف. صحة فطوركم وعيد اضحى مبارك. ما كان تجي عندي للدار نقسمك على 4. روح شوف وين تكمل رمضان. خاوتي، كاش واحد نكمل عنده ذو اليامات اللي بقاو من رمضان، ديروا معايا.